اهلا وسهلا خوتي وخواتاتي والميمات الغاليين، كي دايرين؟ بخير وعلى خير، هانيين، كلشي مزيان. نتمنى هاد la vidéo ديال اليوم يلقاكم في احسن صحه، في احسن حال يا ربي. مبروك عواشركم، الله يدخل علينا هاد الشهر الفضيل بالرزق والهنا وراحة البال وطولة العمر والصحيحة. وأساس هي الصحيحة، هي اللي كنوصيو عليها دائما، اللي عنده صحته عنده كل خير. كما كتشوفوا راه هادي اكثر من 20 يوم ما بقيت حطيت والو، ما بقيت شاركت معكم حتى حاجة نظرا لظروف صحية. الله يشافينا ويشافي جميع مرضى المسلمين. ما نعاودش لكم الخوت والخواتات، قتلني ال sciatique، محني بمعنى الكلمة. والناس اللي déjà فايت عندهم ال sciatique او اللي عندهم شي حد من العائلة ديالهم دايز فيه ال sciatique راه غيعرفوني علاش كندوي. كما قلت لكم الاخوات، الناس اللي عندهم شي حد فايت فيه ال sciatique الله يجينا ويجيكم راه غيعرفوني علاش كندوي. ومشيت دوزت، خرجوا لي الصمطه، عطاوني الدواء، ال traitement الاولى، ال traitement الثانية، نفس المشكل، عطاوني النعاس على ظهري. راه مده هادي وانا كنعس في الارض على ظهري على شي حاجة قاصحة، ولكن الحمد لله ماشي يعني غنقولوا برينا نيت نيت، ولكن اللهم لك الحمد. وهاد العشية قالك الدراري بغاو البطبوط معمر، توحشوه. ايوا راني جالسة نصايب لهم بطبوط معمر. هذا بطبوط الاخوات كان عندي في فريغو، كنت عاجناه. كل مرة كنعجن بطبوط كندير واحد القياس كنلوحو في فريغو. كما قلنا الدرهم الابيض ينفع في اليوم الاسود. الحمد لله. وانا نجبد لهم هاد 9 البطبوطات، لا ما 10، 2، 4، 6، 8، 9 هما اللي بقاو عندي. قلت لهم تعالوا نصايبهم لكم. والله الاخوات ما كنت ناوية نصور معكم هذا الفيديو، بالله العلي العظيم. انتم كتشوفوا راه توجدت كلشي غنبدا نعمر، وانا نقول علاش لا ما نشاركش مع الاخوان والاخوات، مع الحباب ديالي، نبارك لهم العواشر ونقول لهم علاش غبرت وشنو المشكل، علاش غبرت عليهم. هذا ما كان هنايا البنات العمارة. انا درت ديك الكفتة ديال la dinde، ولكن هي راه انا يتحاب ليا كجابه مول الدار على اساس انها كفته، ساعة لقيتها هي اللحم. وقف ولدي اللحم، شتوه كما كتشوفوه، ملي حطيتها في المقله لقيتها اللحم ماشي كفته، اللحم مبريسينا بحال شكل الهمبرغر. صافي شديتها طيبتها، قطعتها طريفات، وشحرت هنايا 2 خيزوات، واحد قريعه خضراء صغيرة، وزيت مقطع، فلفله حمراء هي كتشوفوها، وشوية فلفله خضراء، والبزار، كمون، الملح، سكينجبير، شوية تحميره، والخرقوم عرق. صافي زويتها فاش شحرت. نتوما راه كتشوفوا التشحيره ديالنا راه ناشفة. صافي درت شوية الهريسه، وهنايا عندي الفرماج احمر، عفوا ماشي هذا نيت راه احمر، هذا ديال الساندويش. ودابا غنبدا نعمر معاكم. يا بسم الله. كما كتشوفوا معايا غادي نقطعوا هاد الفرماج على 2. غنديروا واحد الطرف لتحت كما كتشوفوا معايا. صافي غادي نديروا عليه الحشوه ديالنا. راه كيصور فيا مروان، كيبقى يشوف فيا، كينسى يتبع يدي فين مشات، مع اختكم كتصور جالسة. والله الا دايرة بحكم ان يدي قراب للطبله غتعرفوني راني خدامه باركه. والله القسم الاخوات الا ما نطش راه من 23 ولا ما عرفت 20 في شهر 2 لحتى لدابا كنوض. الا مشيت للتحاليل ولا الراديو، ما عارفين حكم ان سيدنا رمضان على الابواب، مشيت درت التحاليل ديال السكر على حساب واش غنصوم هاد العام. الساعة c'est dommage ما غاديش نصوم عاوتاني. ولا اله الا الله محمد رسول الله. طالع عندي تاني الخزان، وطالع عندي العادي شي شوية، ولكن مع هادو اصلا ديال ال sciatique انا قال لي الطبيب ديالي، قال لي نقصي الملحة ونقصي السكر. قال لي السكر تي اصلا راكي كتنقصي على حساب انه عندك السكر، ومع كدير الانسولين. راه المشاهدين القدماء ديالي راه عارفين انني كندير الانسولين. صافي وهاد الدواء اللي عطاني قال لي كيطلع حتى ال tension، نقصي الملحة. ورغم ان عندي traitement ديال ال sciatique نيت فيها مده 3 شهور، واحد الفانيد غنبقى نشربو مده 3 شهور. وهذا ما كان صافي. اليوم قلت راه بغاو الدراري البطبوط معمر وباباهم نيت ما كاينش، قلت راه نصاوب ليهم انايا. عندي البطبوط، عندي هاد الحشوه كاينه في الدار، ها حكيتها وانا باركه والسي مروان كيتسخر عليا. الله يخلي لكم وليداتكم، وهادشي باش مزيانين الوليدات، راه كما كان الحال كينفعو كي البنت كي الولد. ماشي تقولي لا ما عطانيش الله البنت، لا انا بغيت البنت، راه كي البنت كي الولد كلشي كينفع. كي لاله وصال تلافت لقيتها كتشوف في واحد الشوفات ديال الاشرار، ديال زعما انا ما جبدتينيش. تا بنيتي راه كتنفعني، تا وصال بنتي كتجيب ليا الماء وكتعطيني الدواء نشربو، كتسخر ليا بنتي الزوينة، الله يخليها ليا ويخلي لكم وليداتكم. وغنبقاو الاخوات بهاد الطريقة تنعمر هاد البطبوط كامل، وغنشاركو معكم العشيوه ديالنا بلا ما نطول عليكم الفيديو بزاف. قولي راك طولتي علينا. صافي غنبقى هكا تنكمل هاد البطبوط اللي باقي عندي، وغادي ندوز باش نشارك معكم تا اشنو مطيبه لي مخور العشاء. الطياب الناس اللي جالسين في الارض ما واقفينش اليوم، عطية سلكني وصافي. هنا الاخوات كما كتشوفوا رانا عمرتهم كما كتشوفوا، هادي راه شاطت ما بقاش لها الفرماج، خليتها بلا فرماج، وشاط ليا شوية العمارة ونخليها لبغاو الدراري ياكلوها بالخبز. ودابا درت البريصه كتسخن، غنبريسيهم فيها باش منها يسخن البطبوط ويسخنوا هما نيت، نحطهم لهم العشاء سخان، يحطوهم. اما انا راني قاعدة الارض. مروان بدا يدخل في الجبيبنات، شارك معكم بلاتي نوض. واه يا ربي، هانتوما اختي كاين اللي كيقول لي هربل، كيقول لي القمح مهرس كما كتشوفوا، ها هو بالحليب، عشيوه خفيفة ظريفة. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال البطبوط ديالنا معمر من بعد ما بريسيتو. راه كيبان لكم la trace تاع البريصه سخون، ما نعاودش لكم على الرويحه ولا طالعه منه مني سخنت ديك التشحيره العمارة ديالو لداخل. فرش لي هاد الزيف في الطبسي على حسب مبقاش عندي ال papier تاع الكوزينة، الا حطيت فيه البطبوط نيشان في الطبسي غيعرق، غيولي فيه ندم من التحت. وهذا هو هربل او القمح مهرس كما كنقولوا ليه، شفتوا بالحليب، عشيوه خفيفة ظريفة. شد مروان كنوريهم البطبوط. هانتوما الاخوات، شد على ما نعاودش لكم كيجي معلك كما قلت لكم الاخوات. شفتوا راه كيجي معلك مع هذا الفرماج، مازال اللي عنده الفرماج موتزاريلا وحكوا فيه لداخل، يعني كثر فيه الفرماج كيجي كثار من هكا في التعليكه. وهنا غنقول لكم الاخوات فيديو وصل للنهاية، شكرا على حسن المشاهدة والمتابعة. وكما قلت لكم هذا الفيديو راه جا غير par hasard، ما كنتش معوله عليه، قبلوا مني وقبلوا عليا، ونتمنى الدعاء معايا بالشفاء، والله يشافي جميع مرضى المسلمين وهذا شهر الغفران. وان شاء الله ملي غنوجد شي حاجة ديال رمضان، واخا انا غنكون اخر وحده في اليوتيوب غتحط لكم اما السفوف ولا الشباكيه، باقا ما عرفتش نقدر ندير واحد فيهم مع الا بقات الحالة ديالي بحال ما هكا. ما عارفين الشباكيه كتبغي العوين، كتبغي الخدمة، نقدر ندير غير السفوف. حنا عند الله. المهم اي حاجة درتها غنشاركها مع الحبايب ديالي، وشكرا لكم بزاف، نموت فيكم انا والله القسم لا توحشت نصور معاكم وندوي معاكم، واخا ما كان يعني ما كتجاوبوش معايا في نفس اللحظة، ولكن دوك التعاليق الزوينين كيخلوني وكيشجعوني انني نعاود نصور معكم مرة اخرى. يلا bye bye عليكم، عواشركم مبروكه.